السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسميا حنا يلاه في طريقنا للعودة من الاجتماع اللي كان في الوكالة الوطنية للسلامة الطرقية منذ 10 صباحا إلى غاية هذه الساعة. مجموعة من المعطيات، مجموعة من المستجدات، أبرزها أن انطلاق وتنزيل الكود جديد، 1000 سؤال، 1000 سؤال جديدة ديال امتحان رخصة السياقة. رسميا غيبدا أيام الاحتفال باليوم الوطني للسلامة الطرقية، يا إما الأسبوع الأول ديال 18 أو الأسبوع الثاني ديال 18 فبراير. إذن رسميا تنزيل برنامج ديال 1000 سؤال، بنك الأسئلة الجديد خاص بامتحان رخصة السياقة انطلاقا من فبراير، بالضبط أيام تخليد اليوم الوطني للسلامة الطرقية. هذا واحد من المستجدات اللي كاينه في هذا اللقاء، ومن بعد ان شاء الله نتكلم معكم على الامور الاخرى ان شاء الله.